بقول لك ايه؟ ايه؟ هو انت ليه جايباني دار القضاء العالي؟ لا ده بيتنا. نعم؟ كل القصر ده بتاعك وقرفاني على رفرف واكسدام؟ وهصلحه، مش كده جايب لي قتالين قطر لحد البيت؟ ما تخافيش ما بيقتلوش الصبح. طب يلا بقول لك ايه؟ ايه؟ هو انت ابوك اسمه محمود؟ اه ليه؟ بس في عيل ابن كلب كاتب كلام مش تمام عن ابوكي. يا جاهل يا متخلف، ما تعرفش محمود ابو حمامه؟ لا. ما تعرفش على المحامي الكبير اسمه ابو حمامه؟ لا. ما تعرفش على واحد مرشح نفسه للرئاسه اسمه ابو حمامه؟ رئاسه؟ رئاسه الحيه ولا رئاسه البيت عندكم هنا يا زغلول؟ رئاسه الجمهوريه يا خفيف. يلا ابو حمامه. امال ابوكي سعد الدالي كنت عملت فيها ايه؟ اخلص.